السلام عليكم الاخوه والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الوصفه السحريه. ما شاء الله، زعما مزيانه الكحه، سوا كانت كحه ديال الحساسيه سوا كانت ديال البرد. والله يشافي كل واحد. ويلا معايا تشوفوا معايا الطريقه كيفاش. هانتوما سهله متناول الجميع. السلام عليكم الاخوه والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفه خاصه بالكحه. انا معك قلت لكم راني مريضه، واخا كنت شربت الادويه وداكشي ما قدرت ليا والو. ما عرفت واش كورونا ولا برد ولا عادي، ما عرفت، ولا الملجو. المهم هذه نفعتني، قلت ان شاء الله مني نعاود وحده اخرى غادي نوريها لكم ان شاء الله باش كل واحد يستافد. وفعلا فعلا مخيره والله، الا نفعتني ونفعت وليداتي. دابا هنا خديت 200 غرام ديال النبك. وما تاخدوش داك النبك شويه كيكون مكمش ومثقب، هذاك كيكون فيه شويه ديال شي حشرات، هذا كيكون بحال كو باقي جديد مزيان. صافي هذا غادي ان شاء الله غادي نطحنو. هذه 200 غرام تقريبا، غادي نطحنو وغادي نوري لكم ان شاء الله. هانتوما بعد ما طحنتو، ها هو دابا خصني نغربلو. ضروري ماشي طحنتو انايا، راه ديتو يا ربي تسمح لي، ديتو هذا اللي منبك، مسحتو وصوبتو مزيان وديتو للعطار. طحنوا ليا، لان عندي الطحانه ما غاداش طحنوا ليا، ولا كاع طحنتو فيها غادا تخسر هي اصلا الماكينه غادا تخسر. انا دابا ها نتوما شوفوا واش خرج منه. دابا هذا قاصح بزاف، ملي تبدا تنضغ غادي يبدا حتى الماكينه عندهم راه ما طحناتوش مزيان. هي خصو الحقيقه خصو يعود بحال الطحين، ولكن لي زاباري كلهم تقريبا ما كاينه وحده خاصه في الدار ولكن غاليه شويه، هذيك مزيانه. هانتوما واخا بقى فيه شويه الحروشيه معليش. دابا غادي نشد شنو باش نخدموه بالعسل. هو راه كنت ديجا خديت منه تقريبا هادي 20 درهم. وزيت العود، غنسبق زيت الزيتون هو الاول على حساب ناخذ القياس اللي ما تكونش قاصحه وما تكونش. هانتوما 3 المرات في النهار، والله حتى مخيره زعما. راه كنت ما كنهضرش والحلق ديالي ما كيخلينيش الناس. معانا عندي الكواطخ كيأثر عليا هادشي بزاف ونفعاتني. حتى مول الحساسيه مزيان عليه، مزيان كاع كثر. كنصبقوا شويه الزيت هو الاول، تقريبا شي نص كاس زيت الزيتون باش كنرطبوها، باش ما تصعبش علينا حيت الا صبقنا العسل مع قاصح ما وكتشرب وكتبقى قاصحه. حتى انا كنت جربتها في الاول، صبقت العسل هو الاول وقصحوا ليا ما جاتش رطبه. دابا كنصبق الزيت بحال غنديروا السفوف، كنخدموها مزيان حتى كتشرب ديك الزويته. ما كنضيفوا ليها حتى حاجه اخرى بوحديتها، نديرو معاها حتى شي عشبه اخرى. هي هاد النبك سبحان الله العظيم عنده واحد الفائده. واحد السيد هو اللي قالها لنا، قلنا مالا ما نجربوها. جربناها وفعلا عطات الفعاليه ديالها. نشاركها معاكم. هانتوما دابا هاد شويه الزيت غنزيد واحد الاخرى صافي. صافي دابا غادي ندير العسل المقدار اللي غادي يجمعها لنا. انا ما غاديش نديرها في سميتو، غادي نصاوبها ونديرها في شي قرعه هكاك. غادي ان شاء الله غنديرها بحال الكرات، اللي نهزو كره وحده واللي بغى كره يهزها، ولا ما يبقى عادي يدير مع القاوي مع كيقصح العسل ما كيبقاش. هانتوما نوريكم ان شاء الله كي غادي تجي.
هانتوما دابا غادي نحاول ندير كرات بحال هكا على حساب المقدار ديال المعلقه صغيره هكا، يا اما نكورها بحال هكا يا اما ندير لها بحال هكا اللي عجباتو الطريقه. صافي نحط في هاد الطويصه ستفهم تينشف حيت الزيت مع العسل الاكثريه هو كيجمع. هانتوما كل واحد يهز وحده ديالو. دابا انا والوليدات كنا الصباح ان شاء الله قبل الماكله، ماشي تاكل عاد تاخذها قبل الماكله، قبل الماكله كوره وحده من هذه ولا صبيع واحد نعبروا القياس ديال معلقه صغيره صباح، واللي مني بغى ينعس واللي بغى يدير حتى مع 12 حتى هي، ولكن كتجي ديك الوقيته ديال الخدمه القرايه ما كتكونش. لا هما في الصباح من ينوض الانسان ياخذ وحده وفي الليل صافي الله يجعل البركه. ثاني من تقاده ثاني يجيب ثاني شويه ويصاوب، ما كتخسرش لان مع الزيت ومع العسل راكم كتعرفوا الزيت والعسل ما كتبقى فيه الحاجه مده طويله كيوقع لها حتى حاجه. هانتوما غنكمل هادشي كامل ان شاء الله نوري لكم بلا ما نطول عليكم. هانتوما هي كي جات دابا ان شاء الله غنسد عليها نديرها تتجمد شويه في الثلاجه وعاد نجبدها، ما بلا ما نحتاج كاع نديرها في الثلاجه نخليها هكا وقت ما بغيت شي وحيده كما قلت لكم. صبيع في الصباح وصبيع في العشيه يتكال بلا ما بلا حتى حاجه، واللي من بعد عاد يفطر الانسان ويكمل فطور ان شاء الله. والله الا مخيره نفعاتني بزاف انا وليداتي، والله تنفعاتني جربوها وما تندموش عليها. سبحان الله راه هاد النبق فيه فوائد صحيه بزاف، والحمد لله عطانا الله كل شيء من الطبيعه، خصنا نعرفوا كيفاش نخدموا بها وصافي. شكرا لكم والى فيديو ان شاء الله جديد.